نشكر مدير الاعمال القيمة اللي يقوم بها، ونشهدوا له يوم القيامه، ونشهدوا له هذا باللي احنا ولاد منطقة تاع منطقة ملاته، من تما راه يدير des visites في المناطق الضر هذه، نشهدوها له، راه يحوس باش la qualité تاع الجماعة التليفون مساكين، راه يدير ال possible تاعه باش يعوضها. هذا شكر جزيل من عندنا، ونتمنوا له ان شاء الله la continuité. وعندي رسالة بين هكذا، يقول لك هذاك الحديث باللي يقول لك الجنة تحت اقدام الامهات، امك امك امك. انا غادي نقول لكم حاجه، الجنة تحت الوطن، وطنك وطنك وطنك، والفهم يفهم، والسلام عليكم.